السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخت مها، تقول: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. أنا كانت عندي مقابلة يوم 29 شهر 4 وما قابلنا لأنه قال في ورقة ناقص، وزوجي كان في إجازة في مصر بعد ما رجع إلى أمريكا، عمل الورق المطلوب وبعد المحامي للسفارة الأمريكية. لي شهرين و10 أيام، لكن الآن ما جاءتنا رسالة تعني بالمقابلة، علما بأن زوجي كفيف محتاجني جنبه. إذا الأخت مها لا داعي للقلق، مسألة وقت، لأن هناك إعادة النظر ومعالجة للملفات المقدمة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية على اختلاف التأشيرات، سواء للم الشمل وكذلك تأشيرات القرعة إلى غير ذلك من تأشيرات الهجرة. ما عليك إلا بالصبر، ريثما إن شاء الله يأتي الدور عليك، وإن شاء الله ستتوصل بموعد للمقابلة وتتمم الإجراءات. ما دام أنكم موكل محامي للسهر على الملف، ممكن مرة بمرة تستشيروا المحامي الذي أنتم كلفتموه على الملف الخاص بلم شملكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ما دام أن الزوج كفيف، أكيد هناك إجراء ممكن تسريع فيه إجراءات، يعني يتوصل به الموعد والمقابلة، بحكم أن الزوج كفيف وهو محتاج لك لكي تقفي بجانبه. ممكن المحامي أن يشتغل على إجراء استباقي لتسريع موعد مقابلتكم، ولكن نؤكد رغم هذا اعلموا بأن تأشيرات الهجرة هي معلقة إلى إشعار آخر، سواء للم الشمل العائلي وكذلك القرعة الأمريكية. المهم لا داعي للقلق الأخت مها، مسألة وقت، وإن شاء الله ممكن أنكم تتوصلوا برسالة الموعد على المقابلة. وهناك برامج عبر القناة وضحنا فيها نقاط مهمة عن تعليق إجراءات تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ممكن لك عودة إلى هذه البرامج عبر القناة، وسوف تستفيدي أكثر وأكثر، لأن جل من أكيد أتمموا إجراءات الموعد والمقابلة المتعلقة بتأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة، التأشيرات التي تخصهم لا تمنح لهم، رغم أن الملف نجده مكتمل إلى غير ذلك. هذا عائد لإجراءات إعادة النظر في ملفات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وسبق لنا أن وضحنا هذا. ولا داعي للقلق الأخت مها، إن شاء الله خير. نتمنى أن تمر أموركم إن شاء الله بخير وسلام. لدي سؤال لكم: الولاية التي تم فيها التقديم بالنسبة للمحامي الذي كلفتموه للسهر على الملف، هل هو محامي عربي أم محامي أمريكي أم من جنسية يعني أجنبية؟ ممكن أن توضحوا لنا هذا، وإن شاء الله خير سأجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. ولا تنسي أن توضحي لي كذلك التاريخ الذي قدم لك فيه الزوج على لم الشمل. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل إلى السؤال الثاني من طرف حريمو فيتش، يقول: صحة جلال، إن شاء الله تكون بخير وأنت كذلك، وتشكر على التعليق المحترم. أنتقل إلى هات فلو، يقول: أخي جلال، أريد أن أسألك، ممكن راني كنقلب كيفاش نهضر معك في الخاص والو. إذا بالنسبة للأخ، على حسب ما استنتجت من سؤاله،
يريد التواصل معي ممكن على الخاص. أخي الكريم، من يريد التواصل معي فقط عبر القناة ممكن أن تطرح السؤال الخاص بك، واعلم بأنني أجيب الكل بدون استثناء، وسبق لي أن أكدت ووضحت هذا مرارا وتكرارا عبر القناة. من يريد التواصل معي فقط عبر القناة ممكن أن تضع تعليق كسؤال، وإن شاء الله ستجد بأنني سأجيبك وأهتم بسؤالك، لأنني لا أستثني منكم أحدا. كل الإخوة والأخوات المتابعين للقناة سواء القدماء والجدد الكل أكيد من يطرح سؤاله أجيبه. أما التواصل أخي على الخاص فقط عبر القناة ليس إلا أخي. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخ يونس حسني يقول: كم هي المدة الإخوة المتزوجين من أخ له الجنسية الأمريكية؟ إذا بالنسبة للأخ يونس حسني يسأل عن مدة أكيد إجراءات لم شمل الإخوة المتزوجين من طرف أخ حامل للجنسية الأمريكية. إذا سبق لنا أن وضحنا بأن لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة سواء المتزوجين أو الغير المتزوجين المدة قد تصل إلى 14 سنة كأقصى حد، ولكن المدة قد تزيد أكثر من 14 سنة، هذا على حسب الظروف التي يمر بها الملف، وهذا للتأكيد. أعلم أخي حسني بأن لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لا تعطى له الأولوية كالفئات الأخرى من لم شمل عائلي إلى أمريكا. لم شمل الإخوة إلى أمريكا سواء المتزوجين أو الغير المتزوجين يأخذ مدة طويلة، هذا للتأكيد. متمنيا لكم التوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخ سيمو يقول: شكرا لك. العفو أخي، وتشكر دوما على التعليق المحترم من طرفك. أنتقل للأخت دنيا تقول: كم هي المدة التي ممكن فيها لم شمل الوالدين لأمريكا؟ وشكرا. العفو. إذا بالنسبة للمدة قد تختلف من ملف إلى آخر. المهم على العموم بالنسبة للمدة الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي لأجل لم شمل الوالدين إلى الولايات المتحدة من طرف الأبناء الحامل للجنسية الأمريكية، فالمدة قد تصل إلى سنة ونصف، وممكن أنها تصل إلى سنتان، هذا للتأكيد. وأكيد سأجيب الإخوة الذين لديهم جرين كارد بأمريكا. لا يمكنكم التقديم على طلب لم الشمل للوالدين إلا عندما تحصلوا على الجنسية الأمريكية، أي ما بعد إقامتكم ب5 سنوات. عند حصولكم على الجنسية آنذاك ممكن لكم التقديم على طلب للم الشمل الوالدين. متمنيا للجميع التوفيق. ننتقل للأخ عصام يقول: السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. هل ممكن للتقديم على طلب لم شمل للأم التي تبلغ من العمر 60 سنة؟ وكم هي مدة الإجراءات؟ وهل ممكن أنني أوكل محامي على الملف؟ وجزاك الله خيرا وأنت من أهل الجزاء. إذا أخي عصام، في حالة أنك لديك الجنسية الأمريكية ممكن أن تقدم للأم، كما أن عمرها حاليا هو 60 سنة، هذا لا يمنع فقط إن لديك الجنسية الأمريكية. أما في حالة فقط لديك الجرين كارد فلا يخول لك قانون الهجرة الأمريكي أن تقدم على طلب لم شمل الأم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. في حالة لديك الجنسية ممكن أن تبدأ في الإجراءات، ليس هناك من مشكل. بالنسبة للإجراءات قد تصل من سنة ونصف إلى سنتان، أي إجراءات لم شمل الأم إلى الولايات المتحدة من بداية تقديم الطلب إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم لحصول الوالدة على فيزا لم شمل من طرفكم. أما بالنسبة لتوكيل محامي أو الاستعانة بمحامي، أكيد قانون الهجرة الأمريكي يخول لك هذا، ليس هناك من مشكل، فقط لازم أننا نقوم بتوكيل والاستعانة بمحامي هجرة متخصص ونسطر على هذا. ليس أيها محامي ممكن أن يشتغل على طلب تقديم لم شمل الوالدين إلى أمريكا، بل لازم أن نقدم عن طريق محامي هجرة.
هذا للتأكيد، متمنيا لك التوفيق، ولا بأس أن توضح لنا جنسيتك، الولاية التي تقيم فيها، وهل أنت دخلت عن طريق هجرة بتأشيرة مثلا قرعة أمريكية، أم بتأشيرة أخرى مختلفة للهجرة إلى أمريكا؟ متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخت بشرى، تقول: أخي جلال، هل لا زال المهاجرون متاح لهم الهجرة إلى أمريكا عن طريق الشمل العائلي؟ أريد جواب واضحا لو تكرمت. إذا الأخت بشرى، نعم، بالنسبة للهجرة إلى الولايات المتحدة عن طريق الشمل العائلي لا زالت وستظل. هذا هو القانون الموضوع، سواء لدى قانون الهجرة الأمريكي وفي دول أخرى. ممكن للمهاجر المقيم مثلا بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء الحاصل على الجرين كارد أو الذي حاصل على الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية، في حالة تتوفر فيه المؤهلات والشروط للتقديم على طلب لم شمل لأهله، فممكن له ذلك، والهجرة لا زالت متاحة عن طريق لم الشمل، رغم أن هناك تعليق لتأشيرات الهجرة إلى أمريكا، وهناك إعادة نظر في ملفات الهجرة إلى أمريكا عن طريق لم الشمل. فهنا نؤكد لا زالت الهجرة متاحة عن طريق لم شمل عائلي، ليس هناك من مشكل، وهذا للتأكيد. وهناك برامج عبر القناة وضحت فيها نقاط مهمة عن الهجرة عن طريق لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا كله ممكن أن تعودي له عبر القناة، وسوف تستفيدي أكثر وأكثر. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخ عبد الباسط، يقول: السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. هل ممكن لي تقديم طلب من جديد للحصول على فيزا سياحة؟ لأنه سبق أنني لم أتحصل عليها العام الماضي، وشكرا لك. العفو. إذا أخي عبد الباسط، ممكن لك التقديم من جديد على فيزا سياحة في حالة أنه أكيد رفضت لك التأشيرة بسبب ممكن إصلاحه. مثلا لديك وثيقة قد طلبت منك ناقصة، وممكن أن تقوم بإيداعها من جديد في الملف الذي ستقدمه من جديد، فليس هناك مشكل، ممكن أن تقدم من جديد. أما في حالة أنك تريد التقديم من جديد وتقدم بنفس يعني المؤهلات التي لديك، وهي أصلا هي ناقصة، فاعلم بأنك سترفض لك التأشيرة من جديد. ممكن لك التقديم، هذا في حالة أصلحت ما قد أخطأ في عدم الحصول على الفيزا سابقا. ممكن لا تتوفر أو لا يتوفر فيك شرط للتقديم على تأشيرة السياحة سابقا، ورفضت لك يعني التأشيرة بهذا السبب أو هذا المشكل. إذا في حالة أصلحت المشكل السابق، فممكن التقديم من جديد. واعلم بأن الملف ممكن أن تقدمه بوثائق أكيد مقبولة لدى السفارة أو القنصلية الأمريكية، ولازم إصلاح المشكل الذي سبق. كذلك ضروري ومؤكد أن تقوم بأداء واجب تأشيرة فيزا سياحة من جديد، وإن شاء الله خير. نتمنى لك الحصول عليها، رغم أنه رفضت لك سابقا، شرط أن تصلح المشكل الذي سبب لك الرفض سابقا والمتعلق بفيزا سياحة. متمنيا لك التوفيق. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ صهيب، يقول: أخي جلال، السلام عليكم. وعليكم السلام. هل القرعة الأمريكية ستظل إجراءاتها متوقفة؟ أكيد ستظل إجراءاتها متوقفة إلى إشعار آخر، ولا نعلم متى ستعود إجراءات إلى طبيعتها. إن شاء الله عندما سنتوصل بأيها مستجد سأوافيكم به أول بأول، وأتمنى أن تكون في الموعد. متمنيا لك أخي صهيب
التوفيق ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق واحتراما. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.